يجب على الداعية إلى الله عز وجل أن يكون ممن يحمل علما ممكنا حتى يوصله للناس. وكذلك يجب أن نعلم أنه لا يجوز تصدير من لا علم عنده، فإن أقواما ما إن يهتدي الإنسان هداية أسبوع و10 أيام إلا قالوا قم ألق لنا خطبة، قم أعطنا موعظة، قم. من يكون حتى يقدم؟ ربما هو حديث عهد نقول بالمعاصي وكذلك بالجهل، فكيف يصدق؟ وإنما ورثة الأنبياء هم العلماء الربانيون الذين حفظوا العلم وتربوا عليه، وكذلك العلماء الذين جثوا بالركب سنوات طوال حتى حصلوا علما ليتصدروا للناس. وذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم ما أرسل صحابيا إلا وقد حصل من العلم طول الوقت وهم بين يدي الرسول صلى الله عليه وسلم، يشاهدون صلاته ويشاهدون ذكره ويشاهدون تلاوته ويشاهدون أخلاقه صلى الله عليه وسلم ويتمكنون، ثم يأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يرجعوا إلى أقوامهم.